يا سامو عارف انا ميت صراحه ميت سمع نسمع لا ايه سامع يا جماعه قطار ما ادري دقيقة أول شيء أبو عبد الكريم أول شيء هذا مقطع فيديو صور عبد الله الخشرمي وهو نايم هذا شخيري خلينا نسمع أبو عبد الكريم واحد عشان نسمع أنا بتكلم والله أمس أبو عبد الكريم كم مشترك موجود 13 واحد 9 منهم يشاخرون اول مشاخر بدايه فراج هذا الموضوع اللي انا طيب اسمع كل الشباب يشاخرون فيني طال عمرك كله خلينا نسمع خلينا نتكلم يا شباب ارجع راسك شوي اول شيء واحد المجلس عبد الرحمن فراج كان يشاخر في البدايه الناس يسمعونا بس لانه هو اول واحد نام وشاخر يا ابو عبد الكريم طبعا الشباب اسمع بتكلم اسمع لا ابراهيم العيدي عندك صوت وصوره طالع مسجل لحظه خلينا نتكلم يا اخي احنا كلنا طلع عشان ممكن كلنا نطلع اصوات بس مو بصوت دبابه دقيقه مو بصوت طياره جربوا حلو اول شيء ابو عبد الكريم مره حلو مره حلو صراحه وانا انا احسن من جبهتين عنه صراحه لانه كان يشاخر والشباب يقول سجلونه عرفت؟ قلت لا تسجلونه والله انا شديد قالت على عبد الرحمن شخيره هذا شخيره والله انا حبيبي يا اخي والله اللي مع اسامه يا حبيبي بعدين ما ادري من المشتركين ياسر او لا مو بياسر واحد من المشتركين كان مشاخر فكان ابراهيم النقيب يعني لازم خلاص اقول واحد من اخواني راحت كلمه مشتركين كل نص المشتركين اخواني ابراهيم ابراهيم انا اصدقك من الشقه ايوه انا تصدقني يا ايوه ايش قالوا قالوا ايوه علمني خليني عندك دبوسين انا علمني جاء ابراهيم النقيب طال عمرك عرفت كيف؟ جاء قال شوف تحدوني اخليه معي شاخر يقصد اول شيء الفراج الفراج كان شخيره يعني فني لا كانوا في اثنين صراحه انا يا اخوي صغيري نغمه ايوه نغمه قال لي كذا نغمه واتساب ذي كان شاخر ابو كريم كذا قال ابراهيم تحدوني اخليه ما يشاخر لا يطلع طبقه يطلع ايه لا قال ما يشاخر خلي علمي ترى هذا ما شاء الله قلت انا يجيب المعلومه ايوه قلت انا ايه اتحداك قلنا احنا ايه اتحداك قال كيف اشتغل اللي جنبه والله عدة ثاني مرة واحد طلع هارموني والثاني جواب الموده في اللي قاعد الناس